السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم جميعا يا أصدقائي. سنبدأ اليوم سلسلة جديدة لتعلم اللغة العربية بطريقة سهلة وممتعة. لا قواعد صعبة ولا دروس طويلة، سنتعلمها من خلال جمل صغيرة وقصص صغيرة. في كل فيديو نقرأ جملا بسيطة ونفهم معناها ونتعلم كيف نستعملها في حياتنا اليومية. هذه السلسلة مفيدة للأطفال وللمبتدئين ولكل من يريد أن يتعلم العربية بسهولة. هيا نبعا ونتعلم العربية بفرح وبساطة. اليوم سنتعلم كيف نعرف أنفسنا باللغة العربية. حينما نلتقي شخصا جديدا فنقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالك؟ أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم. ثم نعرف أنفسنا: أنا سعيد، أنا من إسلام آباد، أنا طالب، أو نقول أنا معلم. ويمكن أن نقول أيضا: أنا عمري 15 عاما، أو نقول عمري 15 سنة. أحب تعلم اللغة العربية. لا تخف من الأخطاء، جرب وتعلم.